بزاف منا كيسحاب ليهم بلي الثقة في النفس هي شي حاجة كنتزادو بها، ولكن في الحقيقة هي الثقة بالنفس راها بحال شي عضلة، كل ما خدمتي عليها كل ما كبرات. اليوم غنشارك معكم خطوات عملية باش تبني ثقتك في راسك من ال zéro، من الداخل قبل من برا. خطوة للثقة هي تقبل الذات. ما كنهضرش على المثالية، حيت المثالية ما كايناش وما عمرها غادي تكون. الكمال الله سبحانه وتعالى. الثقة هي فاش كنعرف نقط الضعف ديالي وكنتصالح معاها، بل وكنشوفها انها نقط كتميزني على واحد اخر. ملي كتولي عارف شنو عندك وشنو ناقصك، حتى واحد ما يقدر يستعمل هاد النقط ضدك. ثاني خطوة هي قوة لغة الجسد. واخا نكونوا خايفين من الداخل، لغة الجسد كتعطي اشارة للعقل بلي حنا واثقين. وقفه مقاده، نظره مباشرة، وصوت مسموع ومرزن. هاد الحركات البساط كيغيروا الكيمياء ديال الدماغ وكيخليوك تحس بالسيطره على الموقف. شحال من واحد كيكون خايف، ولكن غير حيتاش كيبين راسو العكس، ال côté الاخر كيخاف منه وكيضرب له الف حساب. تقدير الانجازات واخا يكونوا صغار. الثقة كتجي من الانجاز. ما تتسناش حتى دير شي حاجة كبيرة عاد تفرح براسك وتقدر قيمة راسك. جرب تحقق اهداف صغيرة كل نهار، تقاد فراشك، تقرا صفحة من كتاب، تلتزم بالصلاة، تلتزم بواحد البرنامج بسيط. هاد الانتصارات الصغيرة هي اللي كتبني لينا داك الصورة القوية على راسنا. ما عمرك تسناي ديري شي حاجة كبيرة باش تفرحي براسك، ما عمرك تسناي شي حد يبغيك باش تبغي راسك، ما عمرك تسناي شي حد يعطيك قيمة باش تعطي قيمة لراسك. كوني اكيدة ان ربي منين زرع فيك داك الروح الا وهي امانه من عند الله، وما دام درنا الله سبحانه وتعالى خلفاء في الارض الا واننا ذو شان عظيم من عند الله. البنات قدروا راسكم، بغيو راسكم، ما تشوفوش غير les défauts، شوفوا les qualités، شوفوا داك الضحكة اللي كتضحكيها وسط بزاف ديال الحزن، شوفي داك الضحكة اللي كتضحكيها من مورا ليلة كلها ديال البكا، شوفي داك الانجازات الصغار. الثقة ماشي هي غياب الخوف، بل هي انك دير الحاجة واخا فيك الخوف. ديما حيطي راسك بناس كيدفعوك للقدام، ماشي ناس كيمصوا لك الطاقة ديالك وكيلوحوك. ديري في بالك بلي انتي ماشي بوحدك، ديري في بالك بلي روحك ونفسك عزيزه عند الله، ديري في بالك انك ماشي عله ولا شي حاجة اللي غير شي، لا انتي spéciale ب les défauts لي فيك. بركة ما تشوفي غير les fautes، بركة ما تشوفي غير الحوايج les faiblesses فيك، شوفي الحوايج اللي زوينين. قدري راسك، بغي راسك. وانا من هنا كنقول لك انا كنثيق فيك. من مورا هاد la vidéo فكري مزيان في اي كلمة قلتها لك، وحاولي تبدلي راسك وحاولي تبغي راسك. كانت معك فخيصه، بيزويات.